شو شغلتك؟ شبيح. لصالح من عم تشتغل؟ لصالح الأمن العسكري. الأمن العسكري. شو أسماء المخبرين؟ رياض عوض عوض. منينها؟ مخيم الجنوبي. مخيم الجنوبي. إياد قصاص مخيم الجنوبي. عمار الحسن أبو سامر مخيم الجنوبي. شحاد الراشد أبو نزار مخيم الجنوبي أستاذ مدرسة. حسام بشلة مخيم الشمالي ساكن طريق السدس. محمد المصري أبو عرب مخيم الشمالي. أحط اسم البنات بعد؟ كله. إخلاص وإيمان حسن خوات ثنتين مشتغلين عند سكرتيرات عند محامي قاسم. وين؟ بساحة وصال. ايوه. عائشة خلف، عائشة محمود خلف، سهر الحسن. عائشة خلف وين؟ ما أعرف وين تشتغل. اللي بعدها؟ سهر الحسن هربت على الحسينية. منين هي؟ من مخيم. كفي. خالد الصليبي بيشتغل لصالح المخابرات الجوية. عماد عبد المحسن بيشتغل لصالح السياسية. كفي. وانت شو سويت؟ شو سويت لحتى صار بيك هيك؟ سلمتني واحدة محمد خير السرحان. شلون سلمته؟ حطت له هي منوم على اساس انه كان دغ السبب منها، حطت له منوم بالقهوة، كل يوم كان في عنديها يعني. ايوه. وسلمنا له واحد اسمه مرهج السعد. منين هذا؟ كان سنة تحت بالحارة بالأمن العسكري. بالأمن العسكري. مرهج السعد. مرهج السعد. اسمها هناء الخشمان. وانت الساعتين شو موقفك الساعتين؟ والساعتين شو شعورك يعني؟ سلمت واحد من الثوار. شو تشتغل هاي هناء؟ رقاصة بالشام. انت شو شعورك الساعتين سلمت واحد من الثوار؟ غلطان. غلطان؟ هسه حسيت بغلطك؟